الله صلى على محمد وآل محمد. اليوم ضرغام الجنابي عنده بضاعة دخيل الحسين، بالعافية عليه اللي ياخذها، لان الحمامات مال ضرغام شاهين، لان 55 54 58. تخابرني؟ لا تخابرني، قل لي بس عددها وانا بالخدمة. شوف هذا الطير اللي يقول لك اصفر، هذا الطير حني، لكن يشان البيهن خط اول واحد عراق. الله يمهله بجاه الحسين، اللي ياخذ من عندي ياخذ من غيري. انا قايله قبل بساعة، اهم شيء تاخذ طير تتونس بيه، اخذ طير تونس بيه. ذني حما كم واحد اعماره 7 اشهر ضرغام؟ كم فحل؟ هاي والله هاي. يعني بيها بال40. 30 30 35. ذنا 35 فحل ربع فرخ. هذا الحمام كله مال النجف، كله مال النجف، بيه نبلغ من.